ما قصدي فيقك، فقتي وفقتي، قومي سوي لي كاسة قهوة. قلت لي مو قصدك تفيقني. طيب أنا بفرجيك. هاي أحلى ملح بكاسة القهوة. تفضل بابا، إن شاء الله عجبتك. بدي أطلع بروحك. بسم الله، شوفي. شفتي شي أختك؟ لا بابا ما شفتها. وين بدها تروح يعني؟ قولي لي شو مساوية؟ ما سويت شي، بس حطيت له ملح بالقهوة لبابا. بس حطيتي له ملح؟ طيب خليني أروح أمخمخ وأرجع لك. يا سلام، أنا ما فيني أحل مشكلة إذا ما مخمخت. ولك عم تدخني؟ ولك افتحي الباب ولك. شو في اختي؟ هذا ابوك اكتشف انك انت متخبيه هون. يا الله شو الحل؟ خلص انت اختي الصغيرة وراح اكل قتله بدالك. كيف؟ شو هاد؟ هاي صورتي وصورتك، انت حطي وجهي وانا بحط وجهك، وهيك البابا بفكرني انا انت وانت انا. رح تضحي مشاني يا اختي؟ ايه خي حطي هاي يلا. والله لا اطلع بروحك. بابا ضربني لانه حطيت لك ملح. حطيتي لي ملح؟ اطلعي انت مسامح. وانت عم بتدخني؟ ما فهمت بابا عن شو عم تحكي؟ ولك عن شو عم بحكي معك؟ والله ماني فهمانة شي، شو في؟